إن رأيت ملحدا يحتج بمن خلق الخالق كي يثبت عدم وجوده فأنت أمام أحد اثنين: إما ملحد مبتدئ ينافح بحجة صبيانية، أو ملحد مشاكس أعوزته الحجة فاضطر بأن يغامر بكرته الأخير. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. تلاشى الاعتقاد بأزلية الكون بعد أن ظل حاضرا لأكثر من 2000 عام، وحل محله اعتقاد جازم يؤيده العلم بأن للكون بداية أنتجت الزمان والمكان. البداية اللي أحرجت الملاحدة ووضعتهم أمام اختبار صريح، فإما الانحياز لداعي العقل ودلالة العلم والإقرار بأن بداية الكون يجب أن تكون مفروضة عليه بواسطة مؤثر خارجي، أي أن الكون له خالق، أو التشبث بالدogma الإلحادية والهروب إلى مخارج أخرى لتفادي هذا المأزق، وهذا ما فعلوه. عموما، كما تحدثنا في الحلقة الماضية عن هروبهم الفاشل، سنجيب في هذه الحلقة على السؤال الإلحادي الساذج: إن كان الكون له خالق فمن خلق الخالق؟ عند الجواب على سؤال من خلق الخالق، لابد أن تستحضر أن مفهوم أزلية الكون قد ولى وانتهى، وثبت علميا أن الكون له بداية. وبما أن الكون له بداية، فلا بد أن يكون له خالق مبدئ خارج عنه. فلاحظ أنه بمجرد إثبات أن للكون بداية فقد ثبت وجود خالق موجد له، وأي محاولة للتشكيك أو العبث بهذه المقدمة فستكون بمثابة الإنكار الصريح للعلم والعقل. فبداية الكون تدل على وجود الله، ويدل على وجود الله أن للكون بداية، ولا ينفك هذا عن ذاك البتة. نأتي الآن لسؤال الملحد: إن كان الكون له خالق فمن خلق الخالق؟ وللجواب أقول: لو كان الملحد حقا ينطلق من العلم ويحترم العقل فلن يسأل هذا السؤال ليشكك في وجود الخالق أو ليحاول إثبات عدم وجوده، لأنه قد ثبت أن الكون له بداية، وهذا يعني أن الخالق موجود، والتشكيك في وجود الموجود عبث وسفسطة. إلا أن الواقع يشهد أن هذا العبث هو عين ما يمارسه الملحد عندما يسأل هذا السؤال. فالملحد لا ينطلق من قبول حقيقي بأن الكون له خالق ثم هو يسأل بعد ذلك فمن خلق الخالق كالوسواس الذي يصيب بعض المؤمنين. لا، الملحد يسأل هذا السؤال معتبرا إياه حجة لنفي وجود الخالق، فإن لم يكن هذا هو العبث فلا وجود للعبث إذن. من هنا تأكد دائما وأبدا أن الإشكال مهما كان لا يلغي البديهية العقلية ولا يصادرها إطلاقا. فإن كانت البديهية العقلية تقرر أنه طالما أن الكون موجود فلا بد أن له خالق أوجده، فإشكال من خلق الخالق لا يمكن أن يلغي هذه البديهية، لكن إما أن يكون إشكال متوهم أو أن يكون إشكال له جواب. والجواب الواضح المباشر الذي لن تجد جوابا غيره يتسق مع العلم والعقل مهما فتشت هو أن الخالق أول أزلي غير مخلوق. لا نقول ذلك كي نصادر على المطلوب أو كي نمنع الملحد من أن يسأل سؤاله الساذج، أبدا، إنما نقول ذلك لثلاثة أمور. الأول: لو سأل الملحد من خلق الخالق ثم استطرد من خلق الخالق الذي خلق الخالق وهكذا، لأفنى عمره دون أن يصل لجواب، وهذه مشكلة. لكن المشكلة الأكبر اللي راح تظل تواجه الملحد هي أن الكون موجود بعد أن كان عدما، وهذا يعني أن له خالق أزلي أوجده من العدم. سمبل. فالضرورة العقلية قائمة على وجوب الاعتقاد بوجود أول لا خالق له ولا زمن يسبقه. 2: نقول أن الخالق أزلي لأن هذا هو الحق وهو مقتضى العلم والعقل، فالسؤال بمن خلق الخالق كسؤال من خلق الذي لا خالق له، والعقلاء متفقون أن السؤال المتناقض لا جواب له. 3: ما المشكلة الحقيقية في أن يكون الخالق أول أزلي ليس له بداية؟ ما المشكلة؟ ألم تقبل فكرة أزلية الكون وبدون أي دليل، ولم يجد المجتمع العلمي أي مشكلة مع هذا المفهوم، حتى خرج برتراند راسل الفيلسوف الملحد الشهير ليقول: علي أن أقول أن الكون موجود وحسب، هذا كل شيء. علاوة على ذلك، أليس الملاحدة وإلى اليوم يؤمنون بأزلية المادة؟ فلماذا إذن يدعي الملحد صعوبة تعقل أن يكون الخالق أول ليس له بداية؟ لماذا؟ الحقيقة أن الملحد الواعي بإلحاده يعلم جيدا أن المشكلة عند التدقيق
ليست مع مفهوم الأزلية، بل هي مع من يستحق هذا الوصف. لذلك تجد الملحد مكابرة يعطي هذا الوصف للمادة، المادة الصماء التي لا تعقل ولا تعي، ونحن نراه مختصا بالله عز وجل، وذلك لأمرين: الأول أن الكون له بداية، وهذا يعني أن خالقه قادر عليم ذو إرادة. الثاني أن الكون في نواحيه المتعددة قد تم ضبطه بشكل دقيق، وهذا يستلزم منه أن الصنع الدقيق المتقن يدل بالضرورة على الصانع الخبير المتقن، وهو الله عز وجل. تكون انتهت حلقتنا. دعمونا باللايك، سبسكرايب، فولو، شير. نلقاكم إن شاء الله تعالى في حلقة قادمة، وأشكركم على تجلت لمن يهديه سبحانه الحق على الله.